تحلو حياتي بقرآني، وجمال ذاتي قرآني، تسمو صفاتي يعلو مقامي، وغدا وسامي قرآني. يا الله. الموسوعة القرآنية هي تذليل التكنولوجيا لخدمة القرآن الكريم، مشروع جبار تبارك الرحمن. عدد الزوار في السنة الأولى فقط تجاوز 3.3 مليون زائر من أكثر من 200 دولة في أنحاء العالم. الموسوعة القرآنية هي أحد البرامج الرئيسية لمركز أصول. الموسوعة تعتني بإيجاد منظومة متكاملة لخدمات القرآن الكريم من خلال استثمار التقنية عبر الشبكة العنكبوتية، بمعنى أننا نتمحور حول الآية. كل ما يتعلق بالآية من خدمات نستطيع بإذن الله تعالى أن نقدمها من خلال الموسوعة القرآنية. تحتوي هذه الموسوعة المباركة على أكثر من 16,000 دراسة قرآنية. نتكلم اليوم عن مصاحف، أكثر من 126 مصحف بطبعات مختلفة. نتكلم عن القراءات، تم تقطيع بفضل الله عز وجل القراءات القرآنية على الآية الواحدة. اليوم إذا بحثت عن آية تجد كل القراءات مسموعة. اليوم نتكلم عن الانتشار، نتكلم عن السيرش انجن اوتومايزيشن COO. تستطيع أنك تبحث في جوجل، لو تكتب الموسوعة القرآنية تجد بإذن الله تعالى الموسوعة هي رقم 1 في خيار البحث. بالتالي نستطيع أن نصل إلى المستهدف النهائي بأسهل طريقة وأوثق معلومة بحول الله. في هذه الموسوعة استطعنا بعد توفيق الله عز وجل أن نجمع خدمات كبيرة جدا في مكان واحد ومتعلق بالآية، وهذا هو الحقيقة التحدي الذي واجهنا. كان هذا الهدف هو هدف استراتيجي بالنسبة لنا. أضرب لك مثال. تخيل وأنت تبحث عن آية واحدة تجد في هذه الآية تفسيرها، معاني كلماتها، وتسمع هذه الآية بمختلف القراءات، وتقرأ الفتاوى المتعلقة بهذه الآية، وإعراب هذه الآية، والوقفات التدبرية لهذه الآية. حتى غير العربي يستطيع أن يقرأ ترجمة هذه الآية. اليوم نتكلم عن 56 ترجمة لمعاني القرآن الكريم في الموسوعة القرآنية. المشروع فيه تحديات كبيرة، لكن لا أعرف مشروع خضته في حياتي أيسر وأسهل من هذا المشروع، وبركة أقل تكاليف، جهد الحقيقة. تجد كل الذي يعمل معك متحمس مهتم بالقرآن، يريد أن يخدم القرآن، ولذلك تجد البركة. اليوم أنا أسعد أن تجيني رسائل من جميع أنحاء العالم تقول جزاكم الله خير على هذا الموقع وعلى هذه الخدمات. يعني جاءتني أحد الجهات الكبيرة التقنية وجلست معي يومين هنا في المركز، وقالوا إحنا نريد أن نحلل الموقع ونأتيك بتقرير. فبعد يومين أتوا قال كم كلفكم هذا الموقع الكبير؟ قلنا كم يعني تتخيل؟ قال والله ما أتوقع يمكن 10 مليون ريال، لأن في خدمات واستثمار تقنية وأكثر من تقريبا 13 أو 14 باحث وخبير تقني يعمل معنا. فقلت بفضل الله عز وجل لم يكلفنا ولا 1% من المبلغ الذي ذكرته. وهذه في بركة سبحان الله في العمل، وبركة في حتى يعني من ساهم معنا في إعداد الموسوعة، سواء من الجهات المانحة أو الملاك أو المستثمرين أو حتى الفريق التقني والفريق المحتوى الشرعي والعلمي. اليوم الموسوعة القرآنية خدمتها كلها بالمجان، حقوقها مفتوحة للجميع، والشكر لله عز وجل أولا وأخيرا، ثم لكل من ساهم ودعم في مثل هذه المشاريع المباركة. هذه الموسوعة القرآنية هي فرصة لكل باحث ولكل معلم بأن يستفيد من هذه الموسوعة الجامعة لكل علوم القرآن. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرب تروى نريد أن نعرف رواياتك. نفس هوايتي. كرة القدم أحب ما شاء الله، يعني أحب ألعب كورة يعني في الأسبوع غالبا بالقليل مرتين. ما زلنا قادسية الكويتي حتى. الله المستعان. أنا ترى قد تساوي والله، يعني أنا اللي فزت عليك. مبروك. نفس الطريقة ونفس ترى غدنا الموت، كان مريض غدنا الموت. قال ثم ماذا؟ قال ستلقى الله. قال والله ما وجدنا الخير إلا من الله. متحطيش يا باشا. شدوا على الأسماع ما أن
هداه. خلاص كده صح؟ ريكورد. يا مرحبا والله بالشيخ احمد فيك سلطان شيخنا حبيبنا الله يبارك فيك. فرحانين بهذا اللقاء. والله انا اسعد وانا جدا فرح. الله يبارك فيك. من متابع لضيف هذا شيء تاريخي الله بالنسبه يبارك فيك. لي. وانت تستحق هذا الوسام، الله وسام القرآن. وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. تلاوة القرآن لوحدها أحيانا تكون سبب في جلب خير عظيم وهداية قلب غافل. ما حل القرآن في شيء إلا وبارك فيه. اتصل علي خالي أحمد، السلام عليكم. وعليكم السلام. أحمد فينك؟ قلت والله أنا في النادي، طالعين في رمضان هذا الكلام. قال خلاص الآن بجيك ونصلي التهجد وبعدها نتسحر سوا. وهذا ما حدث في قصة اليوم. إمام مسجد خاشع كان سبب في هداية ضيفنا اليوم، فأصبح حافظا للقرآن وإمام مسجد يصدح بالآيات. صار عندي أنا تصور للمسجد اللي في الحي عندنا. نعم. الشياب اللي شابت لحاهم على ذكر الله سبحانه وتعالى، الصف الوحيد هذا والإطالة في الصلاة. فأنا كنت ألعب كورة ومتعب ومجهد. في أي نادي كنت شيخ؟ نادي الأهلي. ما شاء الله. وبالفعل والله انطلقنا. تفاجأت إنه المسجد ممتلئ جدا شيخ فهد. تبارك الله. والساحات الخارجية ممتلئة. شدني المشهد. الله، المسجد كبير. مسجد كبير. نعم. شدني المشهد جدا يعني حقيقة. فوجدت ما اتسع كذا ووقفت يعني معهم. والله يا شيخ فهد كأني أول مرة أسمع الفاتحة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. أنا كنت في الصف الثاني ثانوي، لم يحدث لي أن حصل أن القرآن فعل في هذا الفعل. أكبر. اهتزيت حقيقة. بجانبي أحدهم يبكي والآخر من الفاتحة. نزل على القلب لا مباشرة إله مش إلا على الله. الأذن. نعم. من غير موعد. الله من غير موعد. وبدأ يقرأ في سورة النمل: أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا. والله ما أذكر مر علي شعور مثل هذا الشعور. أجد في المسجد ذلك يبكي، وبجواري أحدهم كذا يعني تخنقه العبرة، يحاول أنه يمسك نفسه. الكل اهتز. شعرت بعتاب الله سبحانه وتعالى، كأننا كنا في دنيا مادية. ثم يقول الله سبحانه وتعالى: وكان الإمام جدا جدا صوته جميل وكان فاهما، يعني حاضر القلب وفاهما، أحسبه والله حسيبه، يردد بعد كل ما ينتهي من أمن أإله مع الله، أإله مع الله، أإله مع الله. اللي هناك يبكي واللي هنا بجواري يحاول أن يمسك نفسه. أنا هذه المشاعر ما عمرها مرت علي. تغيرت الفكرة عندي تماما من تلك اللحظة، من إنسان عادي جدا يلعب كورة، ينام، يصحى، يصلي وكذا، لكن لا الرسالة مو هنا، في شيء أكبر. شيء حركك سبحان الله. والله جدا يا شيخ فهد. فسبحان الله خلاص ذاك اليوم أنا بدأت الرحلة مع القرآن يعني. يا الله اجعل كتابك دائما عنواني، يا الله من نوره هبني ضياء الإيمان، يا الله اجعل وسامي في الورى قرآني. يعني رجعت البيت واتخذت القرار في التغيير تماما فكرا سلوكا. مع انه القرآن ترى لما يجي يهذب السلوك مو مثلا يقول لك لا تلعب ولا كذا، لا بس من الوسيله الى الغايه المهمه جدا اللي هي القرآن. اخوي عبد الرحمن الفتره الماضيه كان يحاول، اكبر مني وسبقني جزاه الله خير، وهو نحسب والله حسيبه من القراء وطلبه العلم يعني، فيحاول انه يدخلني الحلقات، تعال معاي المحاضرات وكذا. ما في تجاوب يعني اكثر من مره. كنت تصد عنه يعني احب اروح النادي ويوم يجي ياخذني يحاول قدر المستطاع يا احمد وكذا خلوني في حالي. خلاص. بعدين سبحان الله جاءت اللحظه هذه وهو ما توقعها حتى. نعم. يعني حتى اذكر لما رجعت من صلاه التهجد ورجعت البيت كنت متاثر جدا، فكلمته قلت له عبد الرحمن شوف لي تحفيظ وكذا، ففرح فرح شديد يعني. الله سبحان الله القرآن ياتي من غير موعد يعني، يحل مسائل كثيرة. يعني الله أكبر. من معجزات القرآن الكريم
أنك تشعر أنه يخاطبك، يتكلم عن مشاكلك، يلملم شتاتك، يضمد جراحك. فمع القرآن لا خوف ولا حزن. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أنا أزعم البشرية كلها تبحث عن السكينة، وعندما تقرأ آيات السكينة تجدها في القرآن. هو الذي أنزل السكينة. حتى ابن القيم رحمة الله عليه ذكر، قال أن هذه من منازل المواهب وليست من منازل المكاسب. ليس شيئا ماديا تكتسبه تفعل كذا تحصل على كذا، إنما هو هبة ينزلها الله سبحانه وتعالى من السماء السابعة. فالقرآن ينزل عليك السكينة المفقودة، الراحة، الطمأنينة، يعني السعادة اللي يبحث عنها كثير من الناس. اللي قال عنها أحد السلف، قال والله إن في سعادة لو علمها أهل الدنيا لجلدون عليها بالسيوف. يعني أنا على يقين أن هناك آيات يمر عليها الشيخ أحمد تؤثر به، ودائما يرجع إليها في لحظات يريد أن يطمئن قلبه بالقرآن ويجد سكينة في القرآن. ما هذه هي الآيات شيخ؟ والله يا شيخ فهد، هذه على حسب الحالة، على حسب حالة الإنسان. يعني أنت الحين تتكلم ونتذكر بعض المواقف كذا، ولقد نعلم أنك يضيق صدرك. أنت المقصود بما يقولون، فسبح بحمد ربك. يعطيك الدلالة والإرشاد. أنا دائما أقول للشباب حتى عندنا لما كنت أدرس تحفيظ، أقول كيف نعيش من دون قرآن؟ تخيلوا الحياة من دون قرآن، والله ما هي حياة. أحيانا مع التصاقك بحالات الناس، خصوصا شبابنا اللي نحبهم، ووقوعهم في أحيانا في بعض المعاصي وكذا، تجد بعض الآيات تقرأها تفتح لهم آفاق كثيرة وتشعر بشعورهم. يجيك واحد يكلمك يقول لك شيخ والله أحب الله أنا، بس أقع في الكبيرة. يا شيخ أنا والله أحب الله حب، ويبكي. نعم. فلما تمر عليك مثلا آية وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم. والله هذه تتذكر فيها فلان، تذكر فيها أحيانا حالك أنت عندما أي نعم. فسبحان الله القرآن هو محطات، أي نعم، على حسب محطات حياتك. ولكن أكثر آية أنت تتأثر بها شيخ تقف عندها؟ قال الله سبحانه وتعالى قل كل يعمل على شاكلته. فقال أحد الصحابة قال فشاكلة العبد الخطيئة والزلل، وشاكلة الرب العفو والغفران. الله أكبر. أنا مذنب، أنا مخطئ، أنا عاصي، هو غافر، هو راحم، هو كافي. قارنتهن ثلاثة بثلاثة ولا تغلبن أوصافه أوصافي. يعني هذه الآية سبحان الله تأخذني بعيدا، كل ما أقرأها. فإن يعفو بفضل منه أنجو، وإلا فالحساب هو الشقاء. إلهي والحياء يذيب نفسي إذا أدعوك ذوبني الحياء. شيخنا الغالي أبو سلطان، كل شخص كان صغيرا أو كبيرا كانت له رحلة مع كتاب الله سبحانه وتعالى وحفظ القرآن، إلا والأسرة كان لها دورا كبيرا في تشجيعه ودعمه حتى حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. دور الوالدين الله يحفظهم. والله شيخ فهد، الوالدين يعني أنا وصلت لمرحلة أني في كل صلاة تراويح أدعي لهم، أخصهم بالدعاء. أخصهم هم في الدعاء. نعم يعني في الدعاء أخصهم لما وجدت يعني من تشجيع ومن أثر لي في حياتي. يعني نذكر الوالدة الله يذكرها بالخير في العشر الأواخر اللي ختمت فيها القرآن، لما بلغتها واتصلت يعني فرحت بالبكاء. الله أكبر. حتى الوالد الآن لما قابل الناس وكذا، هذا ولدي أحمد الحمد لله خاتم وحافظ لكتاب الله، فيفتخرون بك وكذا. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. تخيل معاي
شارب خمر سمع الشيخ أحمد يرتل القرآن، فكانت له قصة مؤثرة تذيب القلب. فتحت سناب شات وقرأت: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. وأصبحت أردد أكرر: إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. والله أخذت عازتي، قفلت السناب ورحت أخذت عازتي من المجلس ونمت. صليت الفجر، صحيت، رحت الدوام. على الظهر كذا فتحت السناب، رسالة: شاب من إحدى الدول العربية عليه أثر السكر، يبكي يبكي يبكي، يقول بهذا اللفظ: أنا أحتاج هذه الآية، أنا أحتاج هذه الآية. نعم. شوف شيخ، القرآن وأنت في مكان بسيط يعني من غير موعد. نعم. قرأت آية وصلت لرجل يحتاج لهذا القرآن، لأنه كان يشعر بإحباط أن على هذه الذنوب أكاد لا أستطيع أن أصل إلى الهداية وإلى مكان يقربني إلى الله سبحانه وتعالى. شيخ فهد، شوف التوفيق إن الله سبحانه وتعالى يخليك أنت وسيلة، وهذه النعمة اللي أعطانا الله إياها في السوشيال ميديا ووسائل التواصل الاجتماعي، فلنغرس بها القرآن. الناس تحتاج إلى القرآن. قال: أما منك فلا، أما من الله فنعم، فتواضعت الجبال فأسمع الله كل شيء في الأرض. ترى ماء زمزم هي قصة دعوة بظهر الغيب. شيخ أحمد، لك نشاط جميل وحضور جميل جدا في السوشيال ميديا وخاصة في اليوتيوب. لك سلسلة وصلتنا وجدنا المقاطع، يوسفيات تبارك الرحمن، وقصة موسى، وقصة إبراهيم، وقصة مريم. حدثنا عنها، كيف جت لك الفكرة وأثرها؟ وأنت مثل ما ذكرت قبل الجلسة، قلت لي كلمة حلوة ما أنساها، قلت: إحنا نحتاج إلى حافظ القرآن اللي له أثر. نعم صحيح. مثل ما قال ميمون بن مهران: إذا صلح صاحب القرآن صلح الناس. الله أكبر. نعم. فإحنا أصحاب رسالة، الله أعطانا أفضل حاجة يتمناها أي مسلم، القرآن. فلا بد أن توصل الرسالة اللي وصلتك أنت. أنا أزعم أن الناس الآن في فوضى وشتات، ويحاولوا بشتى الطرق الوصول إلى السكينة. السكينة وصل لها صاحب القرآن شاء أم أبى. هكذا يجب أن يكون حافظ القرآن، يستغل كل الوسائل المتاحة، آمراً بالمعروف ناهياً عن المنكر. فأعظم رسالة ممكن أن تقدمها من خلال هذه الوسائل هي رسالة القرآن، وأعظم كلام هو كلام الله سبحانه وتعالى، وستجد العجب. الله يلهم موسى: إنا رادوه إليك كيف متى. هذه التدابير لا تخصنا. وحرمنا عليه المراضع. نعرف الناس أن القرآن مو جاء بس للتسلية كذا، لا، القرآن تفاصيل حياة وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة. بل إن القرآن روح، يعني أنت تمتلك جسد وروح، روحك هذه لا تتغذى إلا بالقرآن أبدا. الله يقول سبحانه وتعالى: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. يقول للنبي عليه الصلاة والسلام، وشوف الألفاظ: ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. القرآن روحا ونورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. هذه الآية تأخذها بس والله ملخص الحياة. إلى كل إخواني مشاهير السوشيال ميديا، التكنولوجيا اليوم حجة لك أو عليك. هناك أشخاص كانت حساباتهم تحمل إثمه وإثم من يتابعه، وهناك أشخاص استثمروا هذه التكنولوجيا بذكاء مع الله سبحانه وتعالى، فكانت الحسنة الواحدة بملايين الحسنات. فأنت من تقرر، فريق في الجنة وفريق في السعير. هذا وسامي وبرهاني، خير الكلام أحياني، كل اهتمامي أغلى مرامي، سر التزامي قرآني. يا الله اجعل طريق سعادتي